اها نسوي شنو يا بنقة مع الحال الواقف ده؟ يا طيب نصبر بس، ما ضاقت الا لفرج. نصبر بس وبلبس وشكلنا احنا المبلولين. شوف الجنجويد الرباطة شكلهم شفشفوا لون قرية وجا طالعين. ازيكم يا عيين؟ اهلا اهلا مرحب. ده منو ده؟ وقال شنو؟ ده زكريا يا طيب، ما عرفته؟ وقال ازيكم يا عيين. طيب ما كان ترد عليه، انت مرة؟ يا زول ولا تزعل روحك، لسه بكورك لون اوقفهم وامشي تم شكلتك معاهم. يا دعاء. اقعد اقعد يا عوير، انا بهزر معاك يا اخ. احيانا ما عامل لي فيها ذكر ضبان. وعليكم السلام والرحمة. ده بغبغاء بيتكلم يا بنقة، انا حاشيله معاي البيت جوا. يا زول شيله معاك، مع الوضع العاصر ده اللي قدام ممكن نعمل به دمعة. جنجويد رباطة. يا طيب امشي نوم وخلينا ننوم معاك، الطير ده فتر معاك يا اخ. البغبغاء ده شكله طار بفتحة المكيف. يا زول احسن طار، اليوم كله شابكيننا انت والبغبغاء بتاعك ده، الجنجويد رباطه جنجويد رباطه. تعرف يا بنقة البغبغاء ده بيكون تعب من اكل العدس، بيكون حصل له مكان تاني فيه طقة ظابطة. قوم يا طيب شوف اللي بدق في الباب من الصباح ده منو ده؟ يا فلنقاي الجدادة دي حقتك؟ الله لا كسبك ولا غز فيك بركة يا أخي. اها فلنقاي حقتك ولا ما حقتك؟ هاي الجدادة دي حقتي أنا، بس مختلف معاها سياسيا وعسكريا. أمس طردتها من البيت لأني اكتشفت إنها فلول دولة 56. ها؟